Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Azul Filaoun, bonsoir messieurs, dames, bonjour. J'espère راكم ملاح. دونك جيت نجاوب على اليوم. عندي بزاف ما درتلكش فيديو هشام عبود صافي لونطون باسكو ما عندكش بوا سي فيني. ما عندكش بوا ستادير ما تي دورونج با هاك تصوتي وبتاع سيتو. هذا ما كان مي اليوم جيت ندير لك فيديو. علاش؟ باسكو ضربتها بهذيك لا سيناتريس هذيك تاع البارلمون فرونسي واسمها لورونس روسينيول اللي زعما هضرت في البرلمان وهضرت زعما على حقوق الانسان في الجزائر ودا ودا. ستادير زعما نتوما كاع واحد منهم نتايا سي بوصح نهضر عليك. زعما درت حاله قلت باللي يعني شوف فرنسا تحمي علينا وفيها الديمقراطيه وفيها كدا وفرنسا تسمى نتوما تاكلين على فرنسا تعاونكم. هذه هي. الور باش نجاوبك هكذايا ولكن انت تحترم حريه التعبير هكذايا خلي هذا الفيديو تجوز باسكو راح نوريك تقول له كان تيزيليزيو لي فيديو تاعي نعطيكم شغل دروا دوتور شغل عندك شان تلفزيون شغل الجزيره نتايا هكذايا. بصح لو كان تريسبكتي دوك الناس كاع تشوف اسكو انت تريسبكتي حريه التعبير ولا لا ولا دروا ريبونس هكذايا. نجاوبك نسمعوك واش كنت تقول على هذه روسينيول هاد لا سيناتريس هادية تهضر مع لو دريون وتفهمنا انت وشنو وتعطينا الراي ديالك ونعطيك الراي تاعي انايا والجزائريين يسمعوا الراي تاعك والراي تاعي ويشوفوا شكون اللي على صواب انت ولا انايا هكذايا وشكون اللي كابي لفرنسا وتاكل على فرنسا باش تجيب له الحريه هكذايا. تبع مليح اسمع روحك. ولكن فرنسا فيها ديمقراطيه وفيها احزاب سياسيه لكن كل ما هذا هو خاصة لما ماكرون يقول انه مستعد يفعل كل ما يقدر باش يساعد تبون وكذا. ولكن فرنسا فيها ديمقراطية وفيها احزاب سياسية وفيها رأي عام وفيها يعني صحافة مستقلة حتى يعني سياسية وفيها رأي عام وفيها وكذا. ولكن فرنسا فيها ديمقراطية وفيها أحزاب سياسية ولكن فرنسا فيها ديمقراطية وفيها أحزاب سياسية ولكن فرنسا فيها ديمقراطية وفيها أحزاب سياسية وفيها رأي عام وفيها يعني صحافة مستقلة حتى وإن كان ديما ما كاش شي ما هو مطلق كل شيء نسبي ولكن الخير الشيء اللي موجود في بلاد تحكم فيها المافيا بلوتو اللي فوي ما بقاتش مافيا عندهم ان كود دونور هذا ما يعرفوش الشعرات ما يعرفوهاش. المهم البارح السيدة لورونس روسينيول اللي هي يعني نائبة برلمانية ماشي كيما السيدة شوف السيدة لورونس روسينيول تبعوا مليحة جزائريين نذكر ما نقارنوش معاوش كاين في برلمان شكارة نائبة برلمانية خذت الكلمة وسألت وزير الخارجية إيف لو دريون هذا كان وزير دفاع كان جاي يتصالح خدام حزام عند بوتفليقة أو بالأحرى كان كلب حراسة عند بوتفليقة استبشيان كاع تاع بوتفليقة هذا هو الواقع. طرحت له السؤال وسمعوا السؤال هذا واش نقول فيه. Je vais donner la parole maintenant Madame la Présidente Laurence Rossignol pour le groupe socialiste, écologiste et républicain. Vous avez la parole. Merci Monsieur le Président. Je souhaite d'abord associer à cette question, bien sûr, mes collègues les plus proches qui sont là, et également mon ami Olivier Léonard, sénateur de l'Essonne, qui vous avait déjà, Monsieur le ministre des Affaires étrangères, interrogé sur la situation de l'Algérie. Il y a 2 ans est né en Algérie un mouvement citoyen, pacifique, mixte, qui constitue un immense espoir pour la jeunesse algérienne. Ce mouvement, que demande-t-il? Un pouvoir civil, des libertés démocratiques, un meilleur partage des richesses et la fin de la corruption. Bref, un avenir. Depuis quelques mois, à la faveur de la crise sanitaire, la répression s'est abattue sur ce mouvement.
On ne compte plus les citoyens, les militants, les journalistes arrêtés, emprisonnés, condamnés. Le but du pouvoir est, par la peur et la domination, de casser ce mouvement. Les libertés fondamentales, liberté d'opinion, liberté de manifester, liberté d'information, droit à un procès équitable, toutes ces libertés garanties par la Déclaration universelle des droits humains sont bafouées. Monsieur le ministre, que pouvons-nous faire pour les garantir en Algérie? قالت له منذ سنتين ظهر في الجزائر ظهرت حركة سلمية، حركة مواطنة مزدوجة، أكد على كلمة ميكس، يعني ماشي غير رجال. اسمع، هو قالك أكدت على ميكس، يعني ماشي غير رجال. تبعوا مليحة. تساوي رجال، يعني ماشي تقولوا لهم غير رجال برك اللي يخفوا، يعني في الجزائر نساو رجال خرجوا. تقول له الناس هذوما خرجوا يطالبوا بإقامة دولة مدنية، دولة قانون، نهاية الرشوة والفساد، توزيع العادل الخيرات تاع البلاد. قالت له ومنذ بداية الجائحة هذه تاع كورونا النظام هذا يحب بالقوة وبالسيطرة يكسر الحراك. هذه الحركة الاحتجاجية، الحركة تاع المواطنين الجزائريين، ويدخل الناس الحباس وراه يقمع وراه دا، يعني أعطته صورة ملخصة لخص الوضع في الجزائر. فوالا عطاتك صورة ملخصة، هو متفق معاه. شوف واش يقول من بعد يوري الجزائري وريبوندي لا بون سي با امبورطون. اسمعوا تاع الأمم المتحدة لا ديكلاراسيون يونيفرسال تاع فرنسا متشبثة بهذا، إصلاحات تمشي في هذا الطريق، حتى وين يقول باللي ما على الجزائريين وإلا الجزائريين أن يسطروا الطريق اللي باغيين يمشيوا لها في إطار احترام هذه المبادئ اللي ذكرها، حرية التعبير، حرية الرأي، حرية الإعلام. هنا راميها العصابة هي اللي ما تحبش هذا، لأنه يقول أن فرنسا متشبثة بهذه الحريات في كل جهة في كل عام، لأنه السيدة لورونس روسينيول شوفوا واش ذكراتو السيدة روسينيول، تبعوا مليحة. ذكراتو بالحريات، تقولوا انه حرية التعبير وحرية الصحافة وحرية التجمع وحرية الرأي، يعني كلهم في الجزائر راهم معفوسين، سون بافوي، النظام عافس فيهم. وتقولوا انه هذه المبادئ هذو راهم قالوا لها الكونستيتيسيون راهم مربوزوها، قالوا مسجلين في التصريح تاع الأمم المتحدة لا ديكلاراسيون يونيفرسال تاع حقوق الإنسان، لا ديكلاراسيون يونيفرسال دي دروا دو لوم. سمعتوا لا ديكلاراسيون يونيفرسال دي دروا دو لوم، تبعوا مليح. التصريح العالمي لحقوق الإنسان ذكرناها. دونك السيد كيرد لها كرسمي وداير خدم، قال لها احترم لورونس روسينيول، وما عندوش برلمانيين تاع زوج دور. اسمع. Madame la Présidente Laurence Rossignol. Monsieur le ministre, nous respectons tous la souveraineté du peuple algérien. Mais il y a actuellement 137 personnes emprisonnées pour délit d'opinion. Alors voyez-vous, ce processus que vous décrivez de la réforme en profondeur de l'Algérie par la démocratie, c'est un processus idéal. C'est celui dont nous rêvons tous. Mais il n'a pas lieu. Ce qui se passe actuellement en Algérie, c'est l'inverse d'un processus de réforme. Et vous savez bien que les atteintes quotidiennes aux libertés dans un pays comme l'Algérie sont extrêmement dangereuses pour l'avenir de ce pays. La jeunesse algérienne aujourd'hui est sans avenir. Elle le sait, elle le ressent. Et qu'est-ce qui se passe-t-il? Elle fuit massivement. Savez-vous que depuis l'année dernière, c'est 50% de plus de jeunes Algériens qui ont quitté l'Algérie pour rejoindre les côtes de l'Europe. Ce qui se passe en Algérie, c'est notre cœur qui le ressent. Merci. La parole est maintenant à notre collègue. أنا نتأسف
ويجعني قلبي لما نسمع فرنسا المستعمرة دافع علينا حنا الجزائريين اليوم اللي فرنسية، والفرنسا المستعمرة كانت مستعمرتنا دافع علينا في البرلمان ديالها، وأنذال كلاب خمال جزائريين زعما سياسيين ما يقولوش كلام هذا، ما يدافعوش على الشعب الجزائري. هاد السيدة ردت على وزير الخارجية وتقول له أنا أحترم سيادة الشعب الجزائري، ولكن المسار اللي راك تتكلم عليه تاع إصلاحات وكذا راهو يمشي بالعكس. راهي الناس اليوم كاين 123 ولا 130 لا نتذكر الرقم اللي قالته، ولكن راهم اليوم راهم 175. هناك أقل رأي ذكرته بهم، قالوا آلاف الشباب الجزائري راهم يهاجروا لأنه ما عندهمش مستقبل في الجزائر. تبع هو شوف كيفاش نهدمك، ما نكملكش باسكو بركات هكذا الناس فهمت واش بغيت نقول. تما انت راك تقول باللي فرنسا عندها حقوق الانسان والديمقراطيه، والجزائريين تقول هي باللي ما عندهمش مستقبل في بلادهم، على بها راهم يجوا لفرنسا، وتهضر على لا ديكلاراسيون يونيفرسال دي دروا دو لوم، هكذا قلت انت. نو تما انت تعرف لا ديكلاراسيون يونيفرسال دي دروا دو لوم. هاد الناس لو كان راهم يروحوا حراقه باسكو ما يقدرش يشري بي تاعو يروح في طياره باسبور تاعو، علاش؟ باسكو هاد البلدان راسيست وغلقوا علينا، ستادير هما اللي غلقوا لي فرونتيير ديالهم. لو كان ريسبكتاو هما لا ديكلاراسيون يونيفرسال دي دروا دو لوم، ما عندوش الحق يغلق لي فرونتيير في وجه الناس. نقرا لك باش تكون في علمك. لا ديكلاراسيون يونيفرسال دي دروا دو لوم في لارتيكل 13 هكذايا: toute personne، اسمع مليح سي عبودي هشام، toute personne a le droit de circuler librement et de choisir sa résidence à l'intérieur d'un État. هذا سي لارتيكل 13 سي محمد. toute personne عنده الحق باش يسافر ويديبلاسي روحو في لاتير ليبر ويخير واش من إيطا يعيش فيه. دونك اللي ضرب الاول لا ديكلاراسيون يونيفرسال دي دروا دو لوم سي هي، وانت اللي ما تعرفهاش. فهمت؟ هاد الشيء اللي صاري تاع لي جان يروحوا هكذا حراقه باسكو على بالو بلي ما يقدرش يروح ويجي، وما يقدرش يشري البي تاعو كي الناس ويروح يفواياجي ويعاود يولي لبلادو كيما كنا نديرو بكري في الثمانينات. حنايا عمرنا ما كنا حابين نقعدو في الاوروب، كنا نفواياجي ونجو، عندنا باسبور شرو بي ونجو. هما اللي غلقوا علينا هكذايا، ومن بعد جاو يهدموا البلدان تاعنا كامل، كيما ليبيا، كيما سوريا، كيما العراق، كيما اليمن، كيما فلسطين. وما يجوا بالاشارات والطيارات يقتلوك، ويجي يقول لك انتوما راكم تجوا عندنا حراقه باسكو ما عندكمش افونير في بلادكم، وهما راهم يريبوا في كاع البلدان. فهمت؟ هو كيجيك بالطياره، عرفت جاو ليبيا ما جاوش حراقه، هما جاو بلي بورطافيون ولي ميسيل. شوفوا راهي ليبيا كيما داروا كذلك في اليمن، كيما داروا في فلسطين، كيما داروا في سوريا، كيما لبنان، كيما العراق، كيما افغانستان. فهمت؟ ستادير كي تجي هاي تمدنا دي لوسون يا سي عبودي هشام وانت تصفق عليها باسكو انت ما تعرف والو، هكذايا حبيت تيتيليزي زعما هي باش تقول الجزائريين شوفوا فرنسا تحمي علينا لي سونتيمون. فهمت؟ حنا راني اوبجيكتيف، شايف انا نجي نعطيك حقائق. هاد المراه هادية هما اللي عفسوا على دروا، يعني لا ديكلاراسيون يونيفرسال دي دروا دو لوم. هاو لارتيكل هاوتي 13. دوك حنا نذكروهم وهاد المراه اللي راك تصفق عليها نتايا اللي تقول لك باللي حنايا راهم يروحوا باسكو ما عندهمش افونير. تعرف لافويت دي سيرفو فرنسا شحال راهي؟ دوك نقرا لك. وقت اخرى كي دير فيديو باش تضرب الجزائر هكذا بالفرنسا لازمك تروح تقرا شكون هادي، واش قالت واش ما قالت، واش تخمم واش ما تخممش، واش صاري فرنسا اللي كنت عايش فيها نتايا. تقول لك حال ليبرتي دو مانيفيستي، علاش خلاو الناس يمانيفيستيو على لافير تاع فلسطين؟ في العالم كامل خلاو يمانيفيستيو الا في فرنسا. هذه ستي ليبرتي وانت تصفق تقول فرنسا فيها ديمقراطيه وفي حريه. سبحان الله يا تحير. شوف واش يقول لك. شوف
نعلموك شويه اللي حبيت تهف الشعب الجزائري بصح انا ما نخليكمش تهفوهم نوريهم حقائق تاع الناس يتصفقوا عليهم لا فويت دي سيرفو سيتيام فران ا لونتربريز لا فويت دي سيرفو الناس اللي قاريين اللي يهربوا من فرنسا تبع قرا شويه باش تعرف يقول لك ce septième frein à l'entreprise est certainement le plus absurde à l'origine du décrochage industriel du pays. Il s'agit de l'enfer fiscal et administratif qui incite les plus brillantes de nos élites à chercher ailleurs un paradis perdu par pure idéologie. Aujourd'hui, on estime à 3 millions le nombre de Français expatriés. Alors, il ne s'agit heureusement pas toujours d'une fuite, mais d'un choix et un atout qui permet à la jeunesse de découvrir le monde autrement que par l'éducation nationale et une information médiatique pas toujours objective. La France ne se place pas parmi les meilleurs en ce qui concerne la part des scientifiques et ingénieurs de l'Union européenne. Elle compte pour 13% de la population européenne et ne dispose que de 10% de scientifiques et d'ingénieurs contre 19% en Allemagne et en Angleterre. Source Eurostat. Soit elle n'en forme pas assez, ce qui ne semble pas être le cas, soit les cerveaux s'expatrient, et c'est malheureusement le constat qu'il convient de faire. Les cerveaux, la France est le deuxième pays le plus touché au monde par la fuite des cerveaux. Elle a un solde négatif de 130 000 alors que les Allemands ont un solde positif de 374 000. Le nombre de jeunes diplômés partant à l'étranger, estimé à 80 000 par an, a doublé ces dernières années. تسمى ولات 160 000 يروحوا في العام لي سيرفو هادو لي قارين لي سيونتيفيك وكذا باراني 160 000 باراني اسكو عندنا احنا 160 000 يروحوا من الجزائر باراني حرقه عندك تقدر تجيب لي الاخر ما كاش 160 000 في العام يروحوا من فرنسا هكذايا يقول لك لو كو دو فورماسيون دان انجينيور par l'éducation nationale est estimé à 200 000 euros. Ben, j'ai formé un ingénieur, il se ramène 200 000 euros. Soit 16 milliards d'euros par an pour ces exilés. C'est 80 000 l'âme. 200 000 واحد راهي 16 مليار تروح لهم. اللي فورمي بها للشباب تاعهم يهربوا لهم. هكذايا. 16 milliards d'euros par an ces exilés. Financés directement ou indirectement par les seuls créateurs de richesses qui sont nos entreprises. Certains vont revenir en France après une dizaine d'années, mais la majorité restera dans son nouveau pays d'accueil et va donc se mettre au service d'entreprises étrangères concurrentes. Quelle belle opération! Financer la formation d'une élite pour mieux enfoncer le pays qui d'année en année est de plus en plus déclassé. Nous pourrions donc comparer la France à un pays sous-développé qui, faute de débouchés correctement rémunérés, inciterait ses ressortissants à immigrer sous de meilleurs cieux. C'est-à-dire, عندهم الخلاص ماشي مليح ولاو يهربوا لهم. À cette fuite des cerveaux, également être associée l'évasion fiscale, car beaucoup fuient le pays pour créer une entreprise à l'étranger, parce que le fisc غالي فرنسا. شو باش يقول لك يا سي عبود هشام؟ قولها هذه حبيبتك. يقول le cas est encore plus flagrant pour un chercheur avec un niveau d'études pouvant atteindre Bac plus 12 et en plus de contraintes administratives subies, il va débuter sa carrière avec un salaire de 2200 €. Un des plus bas en Europe. Il ne faut pas chercher plus loin les raisons de l'expatriation de nos savants. Et prix Nobel qui trouvent aux États-Unis, mais également en Allemagne, un environnement et une considération qu'ils n'ont plus en France. C'est هادو فرنسا يحقروا لي سيونتيفيك تاعهم هربوا لهم فرنسا 80 000 في العام. يقول لك هذه دانيير زاني دوبلات. ستادير و 16 مليار دورو يخسروا عليهم باش يفورميوهم ويروحوا لهم. علاش راهم يروحوا؟ با هو ما يروحش حراك باسكو عنده باسبور فرنسي ينجم يروح لالمان تو تسويت بلا باسبور يخدم في الالمان في لونجلتير امريكا اللي في باسبور فرنسي ويروح كندا كيف كيف الاسترالي كيف كيف بصح حنا غارقين علينا. حنا ما يحبكش تخرج باش تعلم وباش تشوف وباش تكبر. نو يخليك تموت هكذاك يمبوزي لك بلادك باش من بعد يجي يقول لك اسمع عطلك الديمقراطيه وكذا وانا ندير لك الديمقراطيه. شفت يا سي عبود هشام كي تكون ما تعرفش وما تقراش انت جورناليست tu n'as pas fait de recherche قبل ما دير الفيديو تاعك على بالكش راك تهدر. شو نوري لك هاد المرة اللي تهدر عليها
اللي تقول نتايا جو ريسبكت لا سوفرانتي دو بوبل الجيريان. اوكي لو كان جات تريسبكتي لا سوفرانتي دو بوبل الجيريان دابور يفو تريسبكتي لو بوبل الجيريان. هكذا هاد لو بوبل الجيريان سي ان بوبل مسلمون براتيكون ماشي براتيكون كدا سي ان بوبل مسلمون هكذايا. هادية سبت المسلمات يلبسوا الحجاب. تبع مليح نوري لك. شوفوا واش قالت لهم. قلت les propos de Laurence Rossignol comparant le voile à l'esclavage soulèvent un tollé. شوف لو موند هو كاين بارتو على كل حال. واش قالت لهم على البنات اللي يلبسوا الحجاب؟ سيتوان فرونسا سي فرنسا هذه تسمى قاوريه سيتوان تلبس حجاب دخلك فيها لا ليبرتي خو. هذه لا ليبرتي ديكسبريسيون ليبرتي دو بونسي ليبرتي دو كدا. هي كاين حق الاسلام ما عبست عليها. يقول لك c'est en partie pour sa capacité à ne pas faire de vagues que Laurence Rossignol a été Premier ministre des familles, de l'enfance et des droits des femmes, lors du remaniement gouvernemental du 11 février. Ce talent semble envolé, c'est-à-dire هاد المرأة تكون أكدت على ميكستا يعني النساء ورجال. اوكي واش من النساء كانت تهضر عليهم واش من النساء ما تهضرش عليهم. شوف مليح. Invitée sur RMC mercredi 30 mars, elle a suscité un concert de protestation en effectuant un parallèle pour le moins hasardeux entre l'esclavage et le port du voile par les musulmans, agrémenté de l'emploi de mots nègres, mettons les nègres. شوف nègre قاتلك. وهذا المو هذا اللي péjoratif même pour les gens de couleur, les Africains. سماتهم ناقر. هكا تقول واحد ناقر يعطوك بروسي يشكي بك يتقبك. هذا لو مون ناقر هذا. شو واش قالت؟ قالت Madame Rossignol était interrogée par le journaliste Jean-Jacques Bourdin sur les marques de mode qui investissent le créneau du voile islamique. تسمى داروا لي مارك لي غروند مارك مارك سبنسر دولتشي كابانا كاع داروا شغل دي توني تاع المسلمات ماركه حجاب وكذا باش يبيعوا خو. هكذايا. واش قالت لهم هما؟ قالت لهم bon bien sûr qu'il y a des femmes qui choisissent. Il y avait aussi des nègres américains qui étaient pour l'esclavage, répond alors la ministre. Je crois que ces femmes sont pour beaucoup d'entre elles des militantes de l'islam politique. C'est-à-dire قاتلهم كاين بيان سور كاين ناس اللي يخيروا البنات اللي يخيروا الحجاب بصح هادوما كيما لي ناغر اللي كانوا يحبوا l'esclavage. هذا ماشي راسيزم envers les noirs, islamophobie, insulte تاع لا فام musulmane dans un pays تقول لك هي تجي تدافع على لا ليبرتي في الجزائر. سبحان الله. وانت جيت كي البابا غايو زعما فرحان والله جبت عافيه شابه. هادي بسقت علينا كاع واش بك. المرأة تحب تلبس الحجاب تلبس الحجاب من حقها تلبس الحجاب. وعلاش تقولها نحي الحجاب؟ وسيتويان فرونسيز تهضر على سيتويان فرونسيز اللي عايشين في فرنسا. صدير درتهم دي سيتويان دو سكوند زون وانت تجي تصفق فرحان وتقولنا بلي هادي فحله السيدة روسينيول. شفت كيفاش ما تعرفش؟ يقول لك انت فابل من زمان نقولها لك من بكري نقول لك انت فابل خاطيك جورناليزم وكاع حبيت دير روحك ديرها جورناليست ماشي جورناليست انت واش بيك؟ قاعد دير فيديو على مرا ما على بالك شكون هي واش دارت واش ما دارتش. هاك زلقت هاك جيت لعندي اني جاوبتك قدام كاع الجزائريين. هادي راسيست واش بيك؟ هادي ستون راسيست هادي اسلاموفوب. كيفاش تقدر تقابل الجزائريين دوك؟ اسكو الجزائريين يصفقوا عليك دركا؟ جو بونس با. مرة اللي تقول لك ناقر خو اسكلاف. اسمع مليح شوف نوريها لك بالفيديو. نورمالمون نوريها لك بلا فيديو. استنى تشوف. استنى تشوف. هادي هنايا. إذا لقيتها توت نشوف لك هنايا.
ايوه ne sont pas aidés. On a fait des grandes erreurs dans le passé. Par exemple, quand on a mis en place la politique des grands frères. Puis certaines choisissent aussi. Mais bien sûr, il y a des erreurs dans le passé. Par exemple, quand on a mis en place la politique des grands frères. Puis certaines choisissent aussi. Mais bien sûr, il y a des femmes qui choisissent. Il y avait des nègres africains, des nègres américains qui étaient pour l'esclavage. Hein, et puis il y a aussi vous toujours. Vous croyez pas, vous, une femme qui choisit je pense de porter le voile ou mais bien vous sûr croyez pas. Mais non. سمعتوا دي نيغ افريكان راح تدخل دي نيغ امريكان كي شوازيسي الاسكلافاج شفت سمات المسلمات المتحجبات دي الناقر اللي يحبوا الاسكلافاج جمعت كاع الغاشي وما تحشمش اليوم تجي تقول السيده هذه تعيطوا لها سيده بس ندير لها فيديو ليها فرنسيه بزعل هذيك نديرها لها وحدها كيفاش بصح درتها بالجزائريه باش الناس تفهم تشوف عباد كيما نتايا ناس كيما نتا اللي يضربوا في الجزائر ليل نهار ويصفقوا على ناس كيما هادو ما راسيست يا خو دي راسيست بدات تصفق عليهم هذه كانت مينيس دو لا فامي مع مانويل فالس اللي بروسيونيست في الدم شفت كيفاش حصلت روحك على بالي بلي امبوسيبل دير جواب على هذا الفيديو نو باسكو انا صغير بزاف وانت حاجه كبيره تسمى سي سير ما تقدرش تريبوندي لواحد كيما انا بيان سور انت قلت صافي لونطون قلت انا هادو ما ريبوندي لهم صح عندك مستوى عالي نتايا تصفق على روسينيو سيده روسينيو يا اخي حال حدوك يجوا يكتبوا لك انت ما ديرش لي كومونتير تنحيهم يقولوا كيفاش هذا فهمنا العفسه هذه هاك غلط يا سي عبود هشام الصحفي المحترف يا شفت كيفاش وحده راسي تصفق عليها هادي تتكل عليها تحامي على دروا دو رون في الجزائر لي دروا دو بريس ولي دروا دو كدا هادي تحامي علينا هادي تقدرش تحامي علينا هادي واش بيك تقدرش هادي تحوس على الفوت لي سوسياليست هادو سي لي سوسياليست هادو يجرموا الاسلاميين يجرموا تو الموند باش يفوتيو عليهم فهمت كي كانت مع مانويل فالس قال هكذا دوك يولد هكذا الديمقراطيه تقول لك هاد الشعب تاع الجزائر هذايا اللي راهو مانيفيستي هنا وكذا مليح نجبدوا ليا يفوتي عليا تسمى نوقف معاه هادو يحوسوا على لي زيليكسيون برك ما على بالهمش كاع بيك لا بروف يضربوا هكذا ويخطيو كانت تسب في المسلمات يا علاش لو كان واحد يلبس حجاب واش دخلك فيها هادي ستان دروا هادي فرنسا فيها الديمقراطيه وفيها الاحزاب وفيها كذا تبي با دير لو كونترير غير يحترم كي تقول لنا انت هادي عندها الديمقراطيه وتحامي هادي على حريه التعبير وتحرج واش ما مليح شو نوري لك شوف ديودوني نحاوه من لي ريزو سوسيو علاش باسكو يهضر يحكي على اليهود يحكي على كاع الغاشي هو كي تسب الاسلام وتسب كدا ما يديروا لك والو بصح كي تلاح السيونيست يردك اونتي سيميت شو كيش نحاوه من لي ريزو سوسيو غير شوف هذه حريه التعبير في فرنسا. J'ai chaud à la tête devant le barbecue. Si les merguez sont cachères, j'aurais peut-être la corde au cou. C'est mon Shoah. Qui écrit cela? Qui chante cela? C'est Dieudonné qui vient d'être banni de Facebook et d'Instagram. Bonjour Stéphane Nivet. Bonjour. Vous êtes le délégué général de la LICRA, la Ligue internationale contre le racisme et l'antisémitisme. Pour cette chanson, C'est mon Shoah, Dieudonné a déjà été condamné, 9 000 € d'amende. C'était une chanson sur YouTube qui a depuis été retirée. Désormais, Facebook, le groupe Facebook, donc Facebook et Instagram, considèrent que les propos tenus et relayés par Dieudonné ne sont pas conformes aux règles du réseau social. Vous vous en réjouissez, j'imagine. Oui, la décision prise par Facebook hier est une bonne nouvelle. Elle permet de régulariser une situation qui n'avait que trop duré. Mais ce que vous venez de dire est intéressant puisque les propos tenus par Dieudonné ne sont pas tant une offense aux règles d'utilisation de Facebook qu'à celles de la République et aux lois qui nous régissent. L'antisémitisme et le négationnisme dans notre pays sont des délits. Ils sont interdits, ils sont condamnés par la loi. Donc c'est avant tout le respect des lois de la République qui a prévalu dans cette situation et qui a mis fin. L'anti-islam, non. لا سب الرسول صلى الله عليه وسلم دي سيني هكدا يطلع بريزيدون تاع فرنسا يقول لك هادي راه ليبرتي ديكسبريسيون قويه وكي ديودوني يهضر على اليهود تاع فرنسا يقولوا له انت اونتي سيميت لا لوا د لا ريبوبليك شفتي سي هشام عبود تسمى نتايا
راك شغل ضد الجزائر والنظام والجناء، هذا حقك ماشي مشكل، بصح كي الحق تمشي قلنا مع المغاربه راح سيدي معليش راك بناسبهم نقولوا معليش، بصح كي يولي تصفق على دي جون راسيست كيما هادو يسبوا المسلمين، وحنا مسلمين الجزائريين نحبونا نكرهوهم. الجزائر بلاد مسلمه، الشعب مسلم، اللي يحب ما يكونش مسلم يلي ليبر يا با بروبليم، بصح لا ماجوريتي تشوف الشعب مسلم، مكاش اذان 14 صباح يأذن فيك على الجيري باش تجي هي تبزق على المسلمات تردهم دي النقر اسكلاف، سبت لي زافريكا هكذايا وسبت المسلمات. وانت اليوم جيت قلنا بلي هادي تدافع علينا وعندنا ليبرتي ديكسبريسيون ما ديوتوني جوج دايرين فيه، دايرين فيه زوتي اللي حاول من فيسبوك لي ريزو سوسيو، هادي حرية التعبير تهضر عليه انتايا، حبيت تخدع لي جان تاعنا تلعب لهم بلي سونتيمون، شوفوا هادي فرنسا تحامي علينا وحنا بلاد مليون شهيد، وقت فرنسا تحامي ما تحاميش عليك، هذيك تكذب عليكم كاع، تكون راسيست هذيك، فهمت؟ ومام دوك زعما يجي واحد يقول لي لا هادو كونت ماشي كونت لي لايك وكذا، نقول انت ربي تبع سنجاق يرفرف من زمان، ما على بالهمش بيك القوار، ما جامي يردوا بقاوري غير ريح طرونكي، تقول لهم ماشي مسلم ولا تقول لهم لايك ولا تقول لهم واش حبيت، يجوا بيك انت يقول لك انت بونيول، ما يستعرفش بيك واش بيك، يستعرف بالرجال اللي يوقفوا لهم كيما حنايا، قالش طماد، فهمت؟ ها من الرجال اللي يخافوا منهم، ولا كيما الدولة تاعنا جو زوماد سقموا روحكم، فهمت؟ ولا كيما الجنرالات تاعنا تاع الجيش شنقريحة وما هكذا تمشي البلاد، دخل روحك وتشوف كيف تشعل فيك النار، هي جاية تشعل علينا وتقول لنا انت تجيب عندنا عبودي شام يورينا السيدة غوسينيور يا اخي كافي انكرويابل يا الناس يقول لك البرلمان الاوروبي، البرلمانيين تسمى الشعب الاوروبي هو اللي راهو معانا، حنا نطلبوا للشعب الاوروبي باش يساندنا ماشي الحكومات ديالهم، الشعب الاوروبي راه معافسين عليه، شوف فرنسا، شوف نوريك، شوف نوريك، شوف نوري لك يا سي فلان، شوف لابوليس كيفاش يضربوا ان بروديكتور يزرقوه يا اخو على جال الماسك، على جال الماسك برك، الماسك غير الماسك برك، شوف نوري لك، شوف tu te colles les arrestations en France, les arrestations en Algérie. La scène avait été filmée par les caméras de vidéosurveillance d'un studio d'enregistrement où l'on voit pendant de longues minutes 3 policiers porter des coups violents à l'individu, puis un 4e jeter une grenade lacrymogène. Les fonctionnaires sont poursuivis des chefs de violences volontaires en réunion, accompagnés de propos à caractère raciste, ainsi que faux en écriture lors du procès verbal. Le producteur de musique avait refusé de se soumettre à un contrôle d'identité motivé par le non-port du masque et suspicion de produits stupéfiants. Selon le procureur de la République de Paris, les policiers ont reconnu avoir agi ainsi, sous l'effet de la peur. S'ils reconnaissaient lui avoir porté des coups, ils expliquent. شفت كيفاش زرقوه؟ هذه هي الحرية، القانون، كحل مسكين قتلوه بلا وزرقوه ردوه هكذا، روح وري لهادي الغوسينيور، قول لها مدام غوسينيور كيفاش القضية هذه، وتجي تحامي علينا، أنا كنت نقول لها مدام روحي نوري لك روحي، هضرتي هكذا ودرتي هكذا، انتي راسيست، تهضريش على الجزائر انتيا، نو ما عندكش الحق تهضري على الجزائر، وما نسحقوش لو ريسبي تاعك تقولوا ريسبكت لا سوفرانتي، ريسبي تاعك ما نسحقوش، ريسبي تاعنا دينا ابري 132 زون دو كار معاكم يا واحد المجرمين، وما يحبوش يعترفوا بلي مليون يقتلوهم في الجزائر والجينوسيد دارهم في الجزائر، مجرمين هادو، انت تصفق على مجرمين، رماولك شويه ستيكا هكذا روح تشبكت عليها، تا راجل يا اخي حالنا يا تبع مليح نزيد نوري لك، شوفوا يا الخوان نوري لكم هاد الايامات كيفاش كانوا يحوزوا الناس من لي تيراس في فرنسا، ساعة باش تدخل للدار نوض من التيراسة، ايوا تربح بلي زان دو كار بسلاح، الشعب سيفيل مسالم قاعد في لي تيراس يشرب يستقهوى وكذا، جاو ليه بسلاح خو، شوفوا يا خوتي نوري لكم باش تكون على بالكم، نقول لك اباري لا بوليس في ايفاكوي لي تيراس à 21h avec des fusils automatiques. شوفوا
يا جماعة الخير. شوفوا نوري لكم باش تشوفوا بعينيكم صوت وصورة. شتو القهوة في الجزائر يجوا لكم القهاوي بسلعة ياكل كاينوط. اخرج روح للدار، الناس في قهاوي نورمال سهرانين في رمضان نهضر معاهم ساغر بالقهوة ديراكت سهرانين يقصروا كدا، ما كان حتى بوليس بسلاح يقولوا يطلع للدار بسلاح ارم دو غير. كتقول لي مانيفيستاسيون ناكل ببالك نو قد كيبير كاسي لو موفمون دي حراك. هما ضربوا لي جيليجون كسروهم كاع، شوف واش داروا فيهم لي جيليجون بوندون 3 زون ما يكسروا فيهم. شحال من بليسي شحال من كدا شحال من انا شفناهم وشفناهم وشفناهم. واليوم يجوا هاد الخونه هادو كيما هذا هشام عبود كيما نتايا والناس اللي كتبوا لها في لاباج ديالها ميرسي مدام وكدا ميرسي مدام، يجوا يصفقوا عليها ويقول لها ميرسي وما على بالهمش كاع شكون هذا الراسيست هادي. هذا هو المثال تاعكم تاع الديمقراطيه، ما كاش منها. بوليسيه بلي زارم دو غار يقول لك تربح للدار. دون ان بيي كيما لا فرنسا كيما تقولوا لي فيها حقوق الانسان وحقوق الطبيعي، ديودوني نحولوا ينحوه من الفيسبوك، عطوه البروسيات، قتلوه بالبروسيات، حبسوا لي سبيكتاك مسكين. بصح كي تلح لي زالجيريان ولا الدين تاعهم ولا كدا نو هادوك كرازي ما كاينش لو دروا ديكسبرسيون لا ليبرتي ديكسبرسيون. وانتوما راكم تسفقوا عليهم وتحبوا تتكلوا على ناس كيما نتوما تجوا للبلاد زعما تدخلوا نحيو هادو كامل وانتوما تجوا انتوما تورونا الطريق. يا اخي ما عندكم حتى مبادئ. انت واحد كيما انت ما عنده حتى مبادئ. انت تقدر دوك وحدك انت قولي دوك انت وحدك راه زعما طيح كاع الدوله ودفونجي راك تحرض في الشعب باش تنوضوا تصدموا مع الجيش ومع لابوليس ومع كدا وانت تولي دير هكذا راني نوضها فيهم. هذا واش راك تحوس انت؟ ما عندك لا قدره باش دير السياسه ولا الصحافه ولا ما عندك حتى قدره انت. لا بروف تي راتي تا في يا غاتي ما عطيتها. لو كان جيت جورناليست الله لو كان راك في ليشان تيليفزيون صاحبك انور مالك مالغري كونطرا عليه في كلش باسكو هو قال خابيت هكذايا. هذاك هما يجوز في لي كرون تيليفزيون معروف راهو يدي في دراهم والسعوديه تمولو وراه في تركيا وراه في التلفزيون الجزيره وراه بارتو دور ويمو حلل وبعثوه لسوريا تا والو. انت باستوديو لاستوديو من ستوديو لاستوديو ما عندك والو. تهرب تخبى في المروك دير موراك بلاكا تاع نيويورك زعما شغل جورناليست عنده ستوديو. يا اخي حاجه انكروايا. وتجي توري انت الجزائريين والناس كيما انتم يقول ما فرنسا هضرت علينا يا ديبيتي هذه تاع الشعب ماشي الغوفرنمون فرونسي. هذه الديبيتي تاع الشعب تسمى تمثل الشعب الفرنسي. وما الشعب الفرنسي راه مكرازينو وتاوعنا مساكن بها. لا هذه تمثل الشعب الفرنسي. الشعب الفرنسي هو اللي يساند فينا باسم هديه ماشي الدوله الفرنسيه. هي هادي راهي تسب لكم كاع واش بيك يا اخي حاله يا هادي راهي تسب لكم كاع. قالت لكم نساكم اللي يلبسوا الحجاب كيما يقول بتلقاء نفسهم هكذا. سي ديال الناقر اسكلاف يحبوا الاسكلاف هادو يحبوا الاسكلافاجيزم. سبحان الله. مساكن يا اخو مساكن زعما جبدوا حاجه جديده. لا حنا نهضروا مع لي ديبيوتي هادو هما يمثلوا الشعب ما يمثلوش الدوله الفرنسيه. ايوا الشعب راه مكرازينو التراسه بسلاح تخرج امشي. واش من الشعب واش من الشعب راح يعاونك هو مكرازي الشعب هذاك راه مكرازينو
راهم يروحوا للقهوه يبلكوها باش يقولوا خرج، يهضر عليك نتايا يا اخي. حال هذا يمثل، هذه تمثل الشعب، تمثل الشعب هذه. واش بيك؟ تو كاع من بوتين، كاع مع الشعب الفرنسي، كاع من بوتين معاه، كاع لي بوليتيسيان فرونسي حاكمينهم بالقزور. برك 3 سنين يجي لي جون مثلا لا ما يحبوهمش الشعب الفرنسي، سي با فري، ما كاش منها، ما يمثلوش الشعب الفرنسي ولا الشعب الاوروبي. ما عرفتش عليه الشعب الاوروبي. واش بيك؟ مسخر. دونك يا سيدي هشام عبود، كي تحب دير لي فيديو زعما باش تجبد، لازمك تخمم باللي كاين ناس اللي يعسوك ويعرفوا واش راك تهضر، ونجيبوا لك الشواهد باللي انت ما تعرف والو. زرق حتى تجي زعما تحرض الشعب هذه فرنسا، راني قتلتها لك كاع، ريبتها لك كاع، ريبت لك كاع كما نقول لك المنظومه تاعك الفكريه. ودوك تشوف لي كومونتير، يا با بروبليم، دوك تشوف لي كومونتير بلي ريبت لك كاع المنظومه تاعك. تسوتني في وحده راسيست اللي تبزق على الاسلام والمسلمين، على النساء، وتقول لك انا جو سوي بور لا مينيست دي دروا دو لا فام. لي دروا دو لا فام ماشي لي دروا دو لا فام، نو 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 نو، لي دروا دو لا فام نون ميزيلمان، ماشي دروا دو لا فام كاع تاع فرنسا. لي فرونساز ميزيلمان هادي بزقت عليهم سماتهم دي الناكر اسكلاف. فهمت يا سي محمد؟ بالك هشام نعطيك طرايح انايا، كي انت كيصاحبك انور مالك هكذايا، تهلاو في روحكم الصغار وشوفوا هاد الخونه كيفاش يكذبوا عليكم. السلام عليكم ورحمه الله.